مكان وقوع الحادثة من بوفريك ومباشر رفع حطام نقل مباشر رفع حطام الطائرة التي تحطمت صبيحة اليوم. كما تشاهدون هذه الصور تأتيكم مباشرة بالقرب من القاعدة العسكرية بمطار بوفريك. تجدر كذلك الإشارة إلى الصور التي نقلتها قناة الشروق الإخبارية عن الطائرة والتي التهمتها ألسنة النار للأسف، مما خلف للأسف حصيلة ثقيلة قدرت ب257 ضحية. تحت اسم اليوشين.